ما غنسكتوش. حنا راه واخا تشوفونا قلال، ولكن حنا راه بزاف. راه نحبسوا ال marché، راه نحبسوا المحطه، نحبسوا ستاسيونات، راه غنرونوها. راه ساهله، راه ساهله. راه والدينا اللي منوضينا ملبدينا، راه غنوضوا شي نوضه خايبه. راه المغرب هذا، وراه كازا هادي، حنا راه بيضاوه، راه واخا ندويو ولكن شي نهار غنطبقوا. راه عارفين هادشي ما غنستافدوا منه والو، عارفينه واخا نعياو ما ندويو، ولكن شي نهار غنطبقوا. راه ال marché ولا لا حل، والله كاميون دخل، غنمشيو للمحطه والله كار دخل، يلا ستاسيونات ولا station لا حل، والله هادشي حتى غيولي. يلا ما غنبقاوش نتشاوروا حق التلفازه حق كذا. دابا غيولي التطبيق، اي محل حال غيسد، ال marché غيسد، كلشي غيسد، يا نتقادو يا نموتو كاملين وحدين. هادي راه سباته، هادي راه سباته، حي فقير بالعربية تاع العربية، سباته حي فقير. السلام عليكم. بنادم عايشه بنص كيلو كيلو من الحاجة، راه ما عايشش في حاجة كثيرة. مطروحة بالنسبة للحكومة، ما غنسكتوش حنا راه واخا تشوفونا. فعلا الاخوان، هذاك الشيء اللي كنا خايفين منه احنا يمكن اخوتي العزاز غنطيحو فيه، وفعلا المسؤولين ما غاديش يسمعوا المواطن، يعيش ولا يموت ولا يقتل راسو، هما اللي كيهمهم المصالح ديالهم هي الاولى. واقسم بالله العلي العظيم الى الخير موجود، ولكن المسؤولين هما اللي غلوا علينا المعيشة، والله ياخذ فيهم الحق. وخصنا نفس الخرجة ديال المونديال اللي شفنا بزاف ديال المغاربة خرجوا كيفرحوا كينشدوا. المهم راه حنا شفنا حتى واحد ما يقدر يكذب هذا الكلام اللي انا كنقولو دابا. انا من المنظور ديالي راه خصنا نعاودوا الخرجة باش نبينوا الحقيقة ديال هاد الناس هادو اللي فعلا اخوتي العزاز ما بغاوش يحشموا. خوتي العزاز هذه رسالة باينة وواضحة، وغير لما بغيتيش تفهم والحقيقة بغيتيها اليوم ولا غدا راه هي هذه. خوتي العزاز شكرا لكم جميعا، ودائما شعارنا واحد: الله الوطن الملك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.